النهارده بقى هعلمك تعملي ازاي السمسمية بمكونين اتنين بس. شوفي معايا الفيديو ده للنهاية لان بجد بجد هتعجبك وصفة السمسمية دي، وطعمها تحفة بجد كده جميلة. حاجة كده مقرمشة وجميلة كده معاكي، وان شاء الله هتنجح معاكي من اول مرة هتعمليها. يلا بينا ندخل على طريقة تحضير السمسمية الجميلة دي، وبمكونات بسيطة جدا هتعمليها وانت واقفة في دقايق على النار. يلا بينا نشوف طريقة تحضيرها ومكوناتها البسيطة كلها معمولة ازاي. اول حاجه هجيب طاسه على النار هحط فيها كوبايه سكر. طبعا هنزل السكر على نار متوسطه او هاديه عشان خاطر ما يتحرقش معايا. اول ما يتكرمل معايا كده هنزل مكعب زبده او مكعبين زبده، وبعد كده هنزل بالسمسم بتاعي كوبايه سمسم او ربع كيلو سمسم. هيعمل معاكي كوبايه حلوه. هقلبهم بسرعه وبعد كده هنزل على ورقه زبده مدهونه بالزيت عشان طبعا السمسميه متلزقش معايا، لازم تدهنيها زيت. وبعد كده هبدأ انزلها كده وبظهر المعلقة هسويها عشان اعرف اقطعها قبل ما تبرد. طبعا وهي كده بصي تمسكت كده حاجات بسيطة لمدة ثانية، وبعد كده هقطعها صوابع. هطلعها بقى من ورقة الزبدة تطلع معايا بكل سهولة، وهتطلع معاكي مقرمشة وجميلة. بصوا لونها طعمها كمان ما يتوصفش، اللون والطعم احلى من بعض. عايزاكي بقى تجربيها وتقولي لي رأيك فيها ايه في التعليقات، مستنية تعليقاتكم. وعايزة لايك وشير للفيديو عشان يوصل للناس كلها وتبدأ تعملها بكل سهولة، ولا تحتاجي لها عسل كلوكوز ولا اي حاجة خالص. دي احلى طريقة انا جبتها لكم للسمسمية. يلا بألف هنا وشفا ولايك وشير للفيديو، واقول لكم باي باي في وصفة جديدة.